تصف على منازل الآمنين 15/2/2013. قضيتين اجروا هون امبارح. وين قضيتين؟ قضية واحدة، واحدة راكبة هون. لا، واحدة اجت هيك، واحدة اجت هيك هي. لا، من هون اجت هيك، من هون، من هون جايين. جاي تنتين هيك، تنتين هيك جايين. اجت واحدة لعنا هيك جايين هيك. والله آثار قصف الهمجي على حي جوبر. 15/2/2013.